منتخب مصر يتعادل مع المصنف الاول عالميا 0-0 في ملعبه وسط جمهوره الغريب جدا اللي كان عمال يهتف هتافات عنصريه ضد الاسلام وحاجات غريبه جدا. تحس ان احنا عاملين لهم حاجه. في ايه يا عم انت؟ هو مالك يا عم؟ تعادل حلو، تعادل جيد، ماتش حلو. لو صدقت نفسك كان ممكن تكسب. كوره المرموش في العارضه، شوط تاني هم لعبوا بشكل جيد. شوط تاني الراجل ده هو اللي شاله، مصطفى شوبير تألق وشال الشوط التاني بالكامل. منتخب مصر ما شفناش الجون بتاعهم الا في الدقيقه 86 تقريبا في كوره عاديه جدا. لكن شوط اول جيد جدا، احسن شوط في تاريخ حسام حسن التدريبي. منتخب مصر كان مركز اكتر على الجبهه الشمال بتاعت فتوح واسلام عيسى. اسلام عيسى كان بيرجع يغطي مع فتوح بشكل جيد. فتوح كان قافل على لامين يامال بشكل هايل جدا، ما كانش قادر يعدي منه واحد على واحد. كان بيغلب ويلعب الكوره لقدام، كان بيعمل ثرو باص حلو جدا في قلب الدفاع. وكان متالق حمدي وياسر النهارده كانوا عاملين ماتش كبير جدا. نقطه ضعف منتخبنا النهارده كانت الجبهه اليمنى. صراحه محمد هاني نقطه ضعف كبيره جدا في منتخب مصر. مش عارفين حد بس يا جماعه شخصا الامور يقول لك اهلي وزمالك والكلام ده، احنا بنتكلم ككوره. فنقطه ضعف كبيره جدا جبهه محمد هاني بشكل كبير دفاعيا وهجوميا. الجبهه اليمنى كانت ملهاش اي تواجد. منتخب مصر كان بيعمل انطلاقات كبيره من ناحيه الشمال. كان امام عاشور واحمد فتوح الاثنين لعيبه دول يا جدعان لو ركزوا في الملعب وحطوا دماغهم في المستطيل، بقولها من زمان، لو حطوا دماغهم في المستطيل الاخضر يبقى عندنا شغل كبير. امام ما كانش ظاهر كتير في الشوط الاولاني، لكن ظهر في لقطه مهمه جدا، عدى من واحد والتاني وسلم الكره لمرموش. مرموش عدل الكره وحطها في العارضه بشكل هايل جدا. كان ممكن نطلع متقدمين الشوط الاولاني، لان منتخب اسبانيا الشوط الاولاني ما كانش ليه فرص خطيره. كل الكور اللي راحت لمصطفى شوبير كانت في المتناول. بدايه المباراه كان في صعوبه كبيره جدا في الخروج بالكره من تحت. منتخب مصر النهارده كسب ديفندر اللي هو مهند لاشين، يعني لعيب كبير بنادي بيه من زمان لازم يلعب اساسي في منتخب مصر. مهند لاشين لعيب كوره، لعيب كوره هايل جدا، بيفكر بيركز، لعيب هايل جدا جدا. اكبر مكسب لمنتخب مصر النهارده هو تواجد اللعيب ده في نص الملعب. مهند لاشين مكسب كبير، وجوده في المنتخب اساسي اتاخر بشكل كبير. يعني كان المفروض بعد طارق حامد ما بطل هو اللي يمسك الرايه ويلعب. الجبهه اليمين ليهم بيدرو بارو كان عامل ماتش كبير، يمكن احسن من لامين يامال، وكان بيطلع لقدام بيحاول يعمل. لكن صراحه زي ما قلت لك اسلام عيسى اللي اتضرب كتير جدا بالمناسبه وفتوح كانوا قافلين عليهم بشكل كبير. المنتخب النهارده عملوا شويه بلوكات رهيبه. مهند لاشين عمل بلوك الشوط الاولاني كان ممكن يجي فينا هدف، لكن حط رجله بشكل هايل. المو عمال يروح يمين وعمال يروح شمال وعمال يجي في النص بيحاول يعمل اي حاجه. لكن صراحه التكتل الدفاعي لمنتخب مصر والانتشار في خط الدفاع والوقفه صح كانت قافله على لعيبه اسبانيا وخنقوهم بشكل كبير جدا في الملعب. ما كانوش عارفين يتحركوا خصوصا في ال 18. دي فتحي برضه طلع واحده مهمه جدا. زي ما قلت لك فتوح كان عامل شوط اول هايل جدا، مهند لاشين شوط اول هايل جدا، امام عاشور على فترات كان عامل شوط اول هايل. امام عيسى في انه واقف مع فتوح وبيدافع وبيحاول يطلع بالكوره. ومرموش في الانطلاقه اللي عملها خساره يا جماعه، خساره كبيره جدا ان مرموش يلعب راس حربه. هو لعيب جامد بيعمل انطلاقات من تحت حلوه جدا، فمرموش لازم يلعب جناح، مش هينفع حته المهاجم الحقيقه. الشوطين الكابتن حسام عمل تغييره وقعت رتم نص ملعب منتخب مصر. خرج امام عاشور اللي كان زي ما قلت لك كان بيفوق على فترات، لكن كان بيعمل انطلاقات ويطلع، ونزل تريزيجيه مش نهوش في المباراه. منتخب اسبانيا عمل تغييرات كتيره جدا، ضغطنا بشكل كبير ورجعنا لورا. شوبير لقطاته بقى من الدقيقه 52 تقريبا طلع ما يقرب من 4 كور ورا بعض، 4 كور متتاليه في منتهى الخطوره. فيرمين لوبيز وبدري كور خطيره جدا كانت ممكن تبقى اهداف محققه. صاب اسلام عيسى وبينزل هيثم حسن يلعب ناحيه اليمين قدام محمد هاني عشان منتخب مصر يحاول يفك الضغط شويه. سيد والله العظيم مش عشان حاجه، بس طول قوي في الملعب بلا دور وبلا هدف. انا كان وجهه نظري ان هو كان لازم يخرج من بدري تحط مثلا راس حربه وتريزيجيه شمال وهيثم وتلعب كوره. لكن هو ما كانش ليه اي دور في الملعب النهارده الحقيقه. وحتى جات له كوره كده لعبها لا تعرف ان هو رفعها ولا شاطها ولا عملها. كان موقفه غريب جدا في الملعب. طريقه تعامله بالكوره بقى مختلف. يعني كان بياخد الكوره ويجري ويعمل بالعرض، طبعا مفيش راس حربه. طب خد الكوره، لا بيقف على الكوره كتير قوي ويستنى عبال ما ياخد القرار. فده كان مبطئ المنتخب، موقع الريتم قدام. كبير جدا لمنتخب اسبانيا بينقلوا الكوره وبداوا يضغطوا كمان على جبهه فتوح الشوط الثاني بشكل كبير جدا، خصوصا بعد خروج اسلام عيسى ما حدش بقى يغطي مع فتوح بشكل كبير. الدقيقه 80 بيخرج سيد وبينزل محمود صابر آه، يعني بيدي نفس جديد في نص الملعب، بيقفل. حسام حسن ما كانش عايز يستقبل اهداف، ما كانش عايز يطلع خسران. حمدي فتحي عمل ماتش هايل جدا، بلوكات وبيقطع ورخم في الكوره بصراحه. يعني في الحته دي رخم جدا وبيلعب كوره حلوه جدا، لكن اتنشن قوي اوفر قوي. الحاجه اداله انذار سب الدين وقعد يشتم وفاك يو وقعد يقول حاجات غريبه. بعدها بكوره راح داخل في الراجل ده. اتنشن قوي. ويعني انت لعيب كويس ومجتهد وجرينتا وبتاع، بس الاتنشن ده يعني خدت كارت احمر. لو في ماتش رسمي كان الوضع بقى صعب جدا. بيخرج بعد كده مرموش وبينزل حسام عبد المجيد. بيلعبوا الفاول بشكل حلو جدا. جرامالدو بيلعبه حلو جدا، بيجي في العارضه مع ايد مصطفى شوبير ترد. حسام عبد المجيد بيعمل بلوك هايل.
هيثم حسن حاول يطلع في كورتين، لكن زي ما قلت لك مفيش كثافه عدديه، وكان بيروح عليه بالثلاث اربع لعيبه. في كوره واحده هاني كمل معاه في الدقيقه 86 اللي شفنا فيها حارس المرمى جارسي. غير كده ما شفناش كوره لمنتخب مصر. محمد هاني في اخر الشوط كورنر كده طلع حط رجله في واحده، انقذ هدف محقق وانتهت المباراه بالتعادل. زي ما قلت لك في بدايه الفيديو، صدق نفسك تقدر تكسب، صدق نفسك واضغط والعب كوره تقدر تكسب. ما تفتحش الجيم قوي، العب على التحولات ما كانتش موجوده الشوط الثاني، لكن الشوط الاول كان مميز جدا لمنتخب مصر. اعتقد يعني مباراه بتطمنا على منتخب مصر في كاس العالم. اتمنى في كاس العالم نلعب بالشكل ده، يعني نلعب كوره زي الشوط الاولاني، ما نتكسفش ونرجع نقف ورا ونستنى ان احنا ما يجيش فينا جون نحاول نلعب. لا، نلعب كوره ونشتغل ونصدق نفسنا، هنعمل شغل كويس جدا باذن الله. ماتش هايل، بتلعب مصنف الاول، فاعتقد نتيجه جيده جدا جدا في مشوار منتخبنا الوطني، وبالتوفيق ان شاء الله في اللي جاي باذن الله. اعتقد عندنا ماتش مع البرازيل، التوقف الدولي اللي جاي قبل كاس العالم، غالبا عندنا ماتش مع البرازيل تقريبا، وان شاء الله خير وربنا يوفق منتخب مصر.